يقول عن لسان الإمام زين العابدين عليه الصلاة والسلام: يقول أشعار سمعتموها مرارا وتكرارا من الخطباء الكرام، قلبي يا أبو حمزة تراه تفطر وذاب مثل المصيبة اللي دهتنا ما حد انصاب. ذيك الأقمار ذيك البدور اللي بمنازلها يزهرون، والليل كله من العبادة ما يفترون، سبعة وعشرة عاينتهم كلهم غصون، فوق الوطية مطرحين بحر التراب، وعظم مصيبة زيدت حزني علي، داست على جسم العزيز خيول مية، سلبوا عزنا وسيروا زينب سبية، حسرة من كثر المصايب راسها شاب، ما نكست راسي لجل فقد الأماجد، ما قصروا بالغاضرية زلزلوا المين، نكس راسي دخول زينب مجلس يزيد، هذا اللي هضمني والقلب من شوفة عاب، ألا لعنة الله على يزيد، ألا لعنة الله على يزيد، ألا لعنة الله على من أسس ليزيد، ألا لعنة الله على أتباع يزيد.